السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم غالياتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. كما راكم تشوفوا، ربي يفتح عليكم البيبان كما يفتح علينا اجمعين. ان شاء الله ربي يفتح على كل واحد راه في غبينه. اروحوا نحكي لكم واش لقيت في سكنات عدل. كارثة كارثة كارثه. هنا دخلت من برا، كنت رحت لسونلغاز، طاح لي ال compteur تاع الماء، رحت جبتهم قلت لهم روحوا سقموا لي. بالمناسبة كنت فرغت الكوزينه، راح نعاود نيتوايها وراح نحكي لكم التفاصيل تاع سكنات عدل، الكارثة اللي لقيتها فيها. خدموا بواحد المكر، واحد المكر vraiment. شوفوا شوفوا الارضية كيفاش لقيتها معمره تراب، معمره ciment، كانوا يخدموا شغل مكره. شوفوا la faïence كيفاش راها راكب ولا راكبه ولا حبه مسامي خوتها، بلا ممتان بلا والو. شوفوا تريسيتي كيفاش خضروا، تشوفوا الكارثه، vraiment كارثة والله العظيم. انا هذه هي اللي درت لي la masse، درت la machine à laver هنايا على اساس نجربها. شوفوا كيفاش راها دايرة. على هذه السبه اللي طاحت لي، طاح ال compteur هذاك تاع تريسيتي وقريب شعل لي النار في الدار كامل. اروحوا تشوفوا، نوري لكم بالتفاصيل الخدمة تاع المكر اللي خادمينها في سكنات عدل. ننصحكم ما تدخلوهمش قبل ما تفيريفيهم. انا كنت مضطرة ندخل. شوفوا الصبيغه كيفاش راها بلا finition بلا اتقان. ربي قال لك كي تخدموا خدمة اتقنوها، والرسول يوصي على اتقان العمل عليه الصلاة والسلام. بصح كارثه. ال potager حاطينه محطوط برك، شغل اللي عنده دراهم. على بالنا كامل ما عندناش دراهم ذاك اللي كان، بصح نحاولوا نخدموا. اللي على راجلها يعرف يخدم شويه، من الافضل تخدم قبل ما تدخل، surtout ال potager. ال potager حاجة اساسيه، انك تجي تحطي فيه دوزانك يطيح. انا حطيت نهار الاول دوزاني حساب لي راه 200، والو. هنا جبنا ال plombier خدمنا ال chauffe-bain. كنا شرينا حنا ال chauffe-bain، لصقولنا بمليون مع شوية تاع les robinets، مليون حق يدو ومليون قالنا عاودوا شرو بها السلعه. شرينا سلعه واحدة اخرى، les robinets، ولا كنا les robinets يعطوهم لكم تاع l'AADL هادو. شرينا واحد السلعة واحدة اخرى، sachet، un petit sac بمليون مع خدمة يدو مليون، تقريبا 2 ملايين. خلانا شوية لكن تقريبا 2 ملايين بزاف. شوفوا les coins كيفاش خادمين ب la colle، ملصقين ماشي بال ciment، ملصقين ب la colle. شوفوا الصبيغه كيفاش، ما على باليش دايرين الجبس من تحت ولا دايرين l'enduit ولا واش دايرين. الصبيغه تتقشر. شوفوا vraiment ما عجبنيش الحال. شوفوا l'évier ولا لافابو كيفاش راه راح يطيح. هذا راني ما غسلتش هنا كامل مان، راني نغسل فيهم في اللوجيا. شوفوا الماء يهبط، تفتحوا العين تسيح من تحت. دوك نوري لكم لافابو شادينو بحطبه حطبه. يا عباد الله، علاه هذا المنكر تاعكم؟ شتو بكري ال potager كيفاش يتخدم، تخدم على اساس صحيح ومبني صحيح، تطلعي فوقه وتنقزي فوقه ما يتحركش. هنا تعودي تغسلي فيه فنجان تخافي. شوفوا شوفوا الكارثة كيفاش تتفتح العين يسيح الماء. شوف هنا راني نسيي ال maximum ما نفتحش كامل العين، صافي لا عمرت كاش حاجة ولا كلش. ال qualité ما كاش، pardon، لا نوعية لا اتقان لا عمل مليح. على هذا المكر تاعكم؟ اسوا انواع ال faïence دايرينو، اسوا انواع ال marbre دايرينو. علاه المكر تاعكم هاكي؟ خي الدولة مدت دراهم باش تخدم. شوفوا ال faïence تاع ال potager كيفاش ملصقينو ب la colle، ما ciment blanc ما جبس ما حتى حاجه، شغل la colle تمسيها بيدك هكذا تجي طايحة. على هاد المكر؟ الناس ما عندهمش باش يعاودوا ديارهم. الناس déjà هذيك la somme اللي دفعوها في الدفعة الاولى والدفعه الثانية و les tranches هذوك، راه ماشي ساهل باش لايموهم. تقول ديروا لهم نتوما كارثة كيما هاك، يدخل يلقى حاشاكم ال siège تاع تواليت ما يمشيش. واحد ندير لكم ان شاء الله فيديو واحد اخر على تواليت وعلى salle de bain grave. الماء اصلا ما يروحش، الماء كي ترميه ما يروحش، tellement دايرين ال siphon هذاك طالع والاخر هابط. لافابو تاع ال salle de bain ثاني كارثه، الماء ما يمشيش فيه. نحيت الجعبه اللي من داخل طاحت كامل. شوفوا الجبس، شوفوا الحطب اللي خادمين به البيبان ثاني، كارثة، لا حول ولا قوة الا بالله. واش نعاودوا واش نخلو؟ انا شافني الزوج نغسل في lavabo في البالكون، قال لي علاه تغسلي ثم الماعن يا ودي؟ قلت له روح تشوف راك توشيه يطيح. قال لي لا لا ما نظنش كي مسو. قال لي مالا استحفظي، ما نقدروش نعاودوا في هذه المرحلة ال potager، رانا نلتاو بحاجات واحد اخرين، نلتاو بالبالكون ولا les barreaudages. والله العظيم لو كان يجي واحد صحيح يطبعو يطيح. انا هذاك تاع الصالون نخاف عليه، نخاف اصلا نقرب. شوفوا ال finition علاه هكذا، علاه؟ شكون نتهمو درك؟ شكون نقولوا؟ المقاول؟ نقولوا الدولة؟ شكون؟ انا كان واحد ال projet قدامي، كانوا يخدموا في الليل، العشية نخلوه troisième étage، غدوه صباح نلقوه quatrième، مور غدوه نلقوه cinquième، نلقوهم في الليل يباتوا يطلعوا. والله ما فقنا لهم كيفاش خدموا، باش ما كاش contrôle، ما كان حتى واحد، يخدموا في الليل. ربي يهديكم ان شاء الله. شوفوا ربي مع هذا البنيان اللي راكم تبنوا فيه. الناس راه ما عندهاش باش تعاون وراها تخاف على صحتها. واحد باش يلايم شوية دراهم يروح يديرهم في حيط اللي normalement راها الدولة خدماتولو ومداتولو. علاه المكر؟ ni صبيغه ni والو، البيبان طايبين. شوفوا هنايا تسيقت مرة ولا زوج، رميت شوية ما طار هذاك ال ciment blanc. علاش هكذا؟ قولوا لي نتوما دياركم كيفاش لقيتوهم خياتي، لا عجبوكم ولا ما عجبوكمش؟ انا vraiment ما عجبتنيش وما نيش قادرة نعاود في هذه المرحله، كلش صعيب. ويعطيكم الصحة على مشاهده الفيديو، نتلاقاو في فيديو اداء واحد اخر، راح ندير لكم تفاصيل على ال salle de bain، على les sanitaires كيفاش، وعلى البالكون تاع الصالون. الصالون شوية مليحة خاطر ما فيهاش حاجة اللي تطير، بصح les prises و l'électricité grave grave grave. درت ال micro-ondes وال machine à laver صوطاو. ما vraiment ما عجبنيش الحال. ماشي هكذا، ماشي هكذا اللي ناملوا في بلادنا تخدم لنا حاجة مليحة وباش نتهناو ونلقاو رواحنا نخلصوا في حاجة واحدة اخرى فوق طاقتنا. لا حول ولا قوة الا بالله.